ans, je n'avais pas eu de chance pour avoir mon bac. Alors, je suis allée à Dialif à l'âge de 19 ans. Je suis allée à la marche, je ne suis pas adaptée, je ne suis pas adaptée, je ne suis pas adaptée. كاملة في واحد لا بيريود من حياتي من بعد ما انني ما قدرتش ناخذ مون باك يعني ما قدرتش نكمل في واحد المسار ما لقيتش شي طريق حتى شي باب محلول ما فقدتش الامل بطبيعه الحال الوغ التحقت بالمركز اللي دايرين فيه هذا لو بروجي هو الفندقه والسياحه بطبيعه الحال تقيت كان كل شيء زعما بسهوله الوغ قرينا دروس تقنيه اللي هي في المجال ديال السياحه والفندقه وعرفت في نفس الوقت انه كاينه اون اوتخ دروس اللي كناخذوا هي مهارات السلوكيه اللي فاتني في حياتي الشخصيه وفي حياتي العمليه كسبت بزاف الحوايج منها الثقه في النفس ديالي كيفاش ناخذ القرارات في الحياه ديالي نحاول انني نكون ايجابيه بزاف ما نكونش سلبيه في العمل كيفاش الديبات نسمع الشيف ديالي ملي يكون كيدوي معايا كيفاش نتجاوب معاه كيفاش الا رفض شي حاجه نقول لا بواحد الطريقه اللي غادي يتقبلها الاخر حتى الثقه في النفس نكون واثقه في نفسي كيفاش خدامه الانضباط ندخل في الوقت نخرج في الوقت العمل ديالي نديرو على اكمل وجه Je peux dire que Sarah, c'est le prototype de la personne qui est vraiment en train de faire son chemin. Donc c'est une personne, moi, personne que je connais à peine maintenant 5 mois ou 6 mois. Donc elle a déjà montré que c'est une fille qui a de la passion pour le travail. C'est une fille qui a de la passion pour l'hôtellerie en général, du tourisme. Donc elle a déjà montré du dynamisme. Donc c'est une fille qui a vraiment à choix, qui a vraiment à choix sur la bonne éducation. Et elle cherche toujours une stratégie, comment s'améliorer. Donc elle a déjà commencé, donc, comme on dit, Béaba. Donc, elle a fait son chemin. Maintenant, elle est en train de gérer tout un restaurant le soir. Moi, ce que je trouve dans Sarah, et ce que moi, personnellement, j'apprécie, c'est vraiment le calme. La sérénité et le calme dans son travail. C'est vraiment, c'est une fille qui est calme et qui fait son travail avec une très grande efficacité. Et c'est ça. Elle garde toujours le calme, le sourire. Ce sont des qualités qu'on cherche maintenant dans les candidats. بروبليم ديال انني نتواصل مع الناس كان دائما اون فوا مثلا عندي دي زيد كيكونوا مزيانين عندي لي كرياسيون ديالي مزيانين مي لو بروبليم سي كو ملي كنبغي نبريزونتي سوا لي بروجي ديالي ولا لي كرياسيون ديالي للناس كنسكن سوا كنحشم سوا ما كنفالوريزيش هذاك لو برودوي ديالي كيف ما خصني نفالوريزي شنو علمتنا لو اف او ان اول حاجه تكون عندك الثقه في النفس هذه اللي حاجه اللي كانت فريمون ما كانش عندي بزاف لانه كنت كندير دي حوايج زوينين بزاف ولاني كنقول ديما لا راه كاينين الناس احسن مني هما واقيلا هما اللي غادي يقدروا يخدموا هذه الخدمه انا ما نقدرش نخدمها الوغ لو اف او علمتنا اننا نكون عندنا الثقه في النفس وان اي حاجه درناها نعطيوها اهميه بعدا حنا نثقوا بها ونوريوها للناس الاخرين وكيفاش اننا نحاولوا ان نسوقوا داك المنتوج ديالنا حتى انايا فورماسيون اللي درتها على عندها علاقه بالتسويق وبلا فونت سكيفي عاونتني بزاف في هذا المجال ثالث القرايه ديالي ما لقيتش الخدمه بديت تنفكر شنو هو المشكل اللي عندي فقدر فبديت نقلب فاش لقيت ان عندي مشكله في التواصل فهذيك اللحظه بديت القرايه بزاف فسجلت في واحد الماستر ديال ديفلوبمون بيرسونيل وتقدر تواصلت مع واحد الدري وهذاك قال لي عندك واحد انا نعطيك واحد الكادو منين عزيز عليك القرايه هذا الكادو كاين واحد لوغانيزاسيون تتهم ديفلوبمون بيرسونيل يأد لي جون على الحصول على عمل فهذيك اللحظه بدون تردد دفعت للطلب ديالي وقدرت انني ندير هاد لا فورماسيون
بعد هذه الفورماسيون بديت نقلب على خدمة. واحد الخطرة لقيت واحد الإعلان أن واحد الشركة باغا دي جون عن طريق لو اف او حصلت على هذا العمل.